سنة 1970 سويسرا كانت بتتحكم في أكتر من 50% من سوق الساعات العالمي. دقة، فخامة، ماس، مفيش حد ينافسهم. السوق كله كان بتاعهم والمحيط أزرق صافي. لكن فجأة ظهرت ساعات الكوارتز اليابانية، رخيصة، دقيقة، وقلبت السوق. الساعات السويسرية نزلت حصتها السوقية من 50% ل 15%، والمحيط بقى أحمر دموي. وسط الفوضى دي شركة واحدة قررت تغير القواعد، شركة سواتش. لغت الفخامة وخلقت متعة التصميم. ابتكرت فكرة الساعة التانية اللي تغيرها زي ما بتغير لبسك. سواتش ما عادتش تنافس اليابانيين على السعر ولا السويسريين التانيين على الفخامة. سواتش خلقت لنفسها سوق جديد محدش بيلعب فيه خالص، محيط أزرق بعيد عن أي منافسة، وأنقذت الساعات السويسرية. دي مش قصة ساعة، دي قصة إزاي تخلق لنفسك سوق خاص بيك من غير ما تتخانق مع حد. طب تعرف إنه 86% من شركات فورتشن 500 اللي كانت موجودة سنة 1955 اختفوا من القائمة دي بحلول سنة 2014؟ يعني تقريبا 9 من كل 10 شركات اختفوا. ليه؟ هل كلهم فشلوا في إدارة الشركات بتاعتهم؟ هل ما كانش عندهم منتجات كويسة؟ الإجابة لا. الواقع إن كتير منهم فضلوا يلعبوا في نفس المحيط بنفس القواعد مع نفس العملاء لحد ما السوق اتغير وسبقهم. كانوا محبوسين في دايرة التنافس على نفس العميل بنفس السعر، لدرجة إن هم مركزوش وما فكروش إن هم يطوروا أو يبتكروا حاجة جديدة. النهاردة في قهوة المندوبين هندردش ونتكلم ونعرف أكتر عن سر النجاة والنجاح في عالم البيزنس، وإزاي تعمل لنفسك مكان صعب حد ينافسك فيه أو المنافسة فيه تبقى قليلة جدا. هنعرف إزاي نخرج من المحيط الأحمر اللي كله خناقات ودم ونوصل للمحيط الأزرق اللي كله فرص. أهلا وسهلا بكم، معاكم ريمون إبراهام وحلقة جديدة من قهوة المندوبين. هات كوباية الشاي أو كوباية القهوة بتاعتك ويلا بينا ندردش. الغرق في المحيط الأحمر. تخيل معايا كده قاعدة في قهوة بلدي، كل الناس بتلعب نفس الطاولة، نفس الضمنة، نفس الكوتشين، حتى بيشربوا نفس القهوة. ده بالظبط اللي ممكن نسميه المحيط الأحمر. تعريف المحيط الأحمر: هو سوق مليان منافسين كلهم بيتخانقوا على نفس العميل بنفس المنتج أو الخدمة وبنفس الطريقة. كله بيبيع نفس الموبايل أو نفس سندوتش البرجر أو حتى نفس توصيلة الأوردر. إيه مواصفات المحيط الأحمر؟ 1. التنافسية فيه مولعة نار، كأنك في ماتش ملاكمة كله بيضرب في بعضه. 2. الضغط على الأسعار رهيب، عشان تمسك العميل لازم يا تنزل السعر يا تدي خصم يا تدي حاجة فوق المنتج أو الخدمة اللي بتقدمها. 3. صعب قوي تتميز، لما كل الناس بتعمل نفس الحاجة بنفس الطريقة صعب يكون فيه تميز، يبقى كله شبه بعض. 4. مجهود كبير وأرباح قليلة، بتجري كتير تتعب كتير وفي الآخر تلاقي المكسب مش قد التعب، لأن كله أنت بتحطه عشان تنزل السعر عشان الزبون يشتري أو العميل يشتري. خلينا نقول بعض الأمثلة من الواقع اللي احنا عايشينه. محلات الموبايلات اللي في أي شارع رئيسي تلاقي 10-15 محل كلهم جنب بعض بيبيعوا نفس الموبايل بنفس الأسعار وبيقدموا نفس الخدمة. الفرق الوحيد بين واحد والتاني هتقدر تنزل قد إيه علشان أشتري منك أنت ما اشتريش من اللي جنبك. زي شركات التوصيل اللي مالية السوق كلهم بيوصلوا، الفرق الوحيد يا في السعر يا في السرعة. شوف كم إعلان خصومات جالك عشان تشتري من الابليكيشن ده ولا الابليكيشن ده. أو زي مطاعم البرجر اللي بتفتح كل يوم كلهم بيبيعوا نفس البرجر، الفرق الوحيد بيبقى يا في الحجم يا في السعر، مفيش أي حاجة تميزك، كلهم بيلعبوا في المحيط الأحمر. من الآخر كلهم بيبيعوا نفس الحاجة، الفرق الوحيد هو السعر. هتنزل لي قد إيه عشان أشتري منك أنت؟ طب ليه معظم الشركات بتفضل غرقانة في المحيط الأحمر لما الموضوع واضح جدا وكل الناس عارفة إن هو في ضرب وفي بهدلة وفي خناقات على الأسعار؟ ليه الناس كلها برضو بتتخانق في المحيط الأحمر ده؟ أولا الخوف من التغيير والتمسك بالحاجة المعروفة. يا عم هي ماشية كده ليه نغير؟ شركات كتير بتحب تفضل في منطقة الراحة حتى لو الأرباح بتقل، لمجرد إن هم خايفين يجربوا حاجة جديدة. شافوا شركات كبرت بنفس الطريقة اللي هم ماشيين بيها، فقال لك خلاص ما دام الشركات دي كبرت كده يبقى أنا أقدر أكبر بنفس الطريقة. افتكروا إن التقليد أمان، لكن بصراحة هو وهم.
تاني نقطة، التركيز على المنافسين مش على العملاء، وده بياخدنا للتقليد الأعمى في السوق. بدل ما نفهم العميل عايز ايه او ايه اللي ناقصه ونقدمه له، بنشوف المنافس عمل ايه ونعمل زيه. شركات نزلت 1+1، اعمل انا كمان 1+1. منافس نزل بيتزا 1 متر، ننزل احنا كمان بيتزا 1 متر. المنافس نزل سندوتش 4 ادوار، ننزل احنا كمان سندوتش 4 ادوار، بس بنغير الاسم. في الاخر السوق كله بيبقى كوبي بيست. ثالث نقطة، التفكير والتجديد محتاج مجهود، محتاج وقت ومخاطرة وتجربة. لكن التقليد مضمون سريع، وشفنا ناس كتير عملته، فكلنا نفضل نجري ورا بعض وننسى أهم طرف في القصة وهو العميل، وده بيفضل مخلينا في نفس الدايرة المغلقة. النتيجة بيبقى السوق كله زي ما قلنا شبه بعض. العميل بيشوف اللي هيوفر له أكتر وفي سعر أفضل هيروح له، لأنه في الآخر كلنا شبه بعض. خلصنا المحيط الأحمر، تعالوا نعرف ايه هو المحيط الازرق. تخيل انك بتكتشف جزيرة محدش وصل لها قبلك، جزيرة مليانة كنوز ومفيش فيها غيرك. هو ده اللي بنسميه المحيط الازرق. تعريف المحيط الازرق هو انك تخلق لنفسك سوق جديد تماما، او تخلق طلب جديد لحاجة ما كانش حد يتوقعها او ما كانتش في دماغ حد، فتقدم قيمة مفيش حد غيرك في السوق بيقدمها. ايه مزايا المحيط الازرق؟ اولا، مفيش منافسين، او يمكن يكون عددهم قليل جدا. انت بتلعب اللعبة لوحدك، او يمكن يكون معاك واحد ولا اتنين. اتنين، ولاء العملاء اعلى بكتير. العميل مش بيشتري منك انت عشان السعر، لكن بيشتري عشان حاجة مميزة عندك انت بس ومش موجودة عند اي حد تاني. ثلاثة، انت مش بتبيع سعر، انت بتبيع تجربة كاملة، بتبيع حل، بتبيع راحة بال، بتبيع فكرة، متعة، او اي حاجة العميل بيدور عليها ومش موجودة غير عندك انت بس. تعالوا نعرف بعض الامثلة على المحيط الازرق من الواقع. نرجع بالزمن شوية لورا لسوق النبيت في امريكا. زمان كان السوق ده محيط دموي، مئات الشركات وكلها بتتنافس على مين يعمل نبيت جودته اعلى وسعره افضل وخبراء النبيت يحبوه اكتر. الدنيا كانت معقدة جدا، مصطلحات زي تنن، فينتاج، حاجات انا مش فاهمها الصراحة، والموضوع ده كان بيخوف اي حد مش خبير. في وسط الجو ده في شركة اسمها كاسيلا واينز ظهرت بفكرة مجنونة. قال لك انا مش هلعب اللعبة دي، مش هلعب مع الخبراء ولا الكلام المعقد والكلام الكبير ده، احنا عايزين نعمل نبيت لاي حد حتى اللي عمره ما شرب نبيت في حياته. فاطلقوا نبيت سموه يلو تيل، نبيت بسيط، لغوا كل المصطلحات الصعبة والتعقيدات وقللوا تعقيد الطعم بحيث ان هو يكون سهل ومقبول لاي حد. في نفس الوقت عملوا تغليف جذاب يسهلوا سهولة ان انت توصل للمنتج ده. بكده خلقوا سوق جديد للناس اللي عايزة تشرب نبيت بسيط وممتع في اي مناسبة، ومش لازم تكون خبير. النتيجة كانت نجاح باهر. يلو تيل بقى اسرع نبيت يوصل لمليون ازازة في تاريخ امريكا. هم ما نفسوش في المحيط الاحمر، ولكن هم عملوا المحيط الازرق بتاعهم الخاص بيهم ونجحوا فيه. وبالمناسبة ماك كافيه نزلت اعلان بتتكلم على القهوة، انه بلاش نعقد القهوة، عايز قهوة روح ماك كافيه قول انا عايز قهوة هيدوا لك قهوة. لو سمحت عايز واحد قهوة. محتاج ترد على شوية أسئلة. بن برازيلي ولا تركي؟ القهوة هات اور كولد؟ ممكن نزود عليها تاتش فانيليا بيبقى رهيب. دبل شوت ولا سنجل شوت؟ احنا دبل. اجيب لك سنجل؟ تحب اكتب لك اسمك بالقرفة، ارسم لك وشك بالفوم؟ عايز وورر مع القهوة؟ وورر. عايز الكوباية سمول، ميديوم، لارج، اكس لارج. القهوة مفروض تفوقك ما تصدعكش. لو سمحت عايز قهوة. ماك كافيه أحسن وأسرع قهوة تبدأ بيها يومك، 100% أرابيكا من غير تعقيد من غير تأخير. بالسهولة دي؟ عايز قهوة بسيطة، ماك كافيه. مثال تاني هو سيرك دي سوليه. السيرك زمان كان حيوانات ومهرجين وخناقات على التذاكر، ففكروا قال لك ايه رأيك نعمل سيرك من غير حيوانات خالص ونركز على عروض فنية مبهرة وأكروبات. عملوا كده وجذبوا جمهور جديد تماما عن اللي كان بيروح السيرك التقليدي العادي، وعملوا المحيط الأزرق بتاعهم. جهاز الوي من نينتندو، كل شركات الألعاب كانت مركزة على الجرافيكس وجودة اللعبة والمواصفات العالية، ولكن نينتندو فكرت فكرة تانية. قال لك أنا ليه ما اشتغلش على الجمهور ما كانوش بيلعبوا؟ ليه ما فكرش في فكرة العيلة هي اللي تلعب مع بعض ونركز على الحركة والترفيه العائلي؟ وي غيرت مفهوم اللعب من الشباب اللي بيلعبوا لوحدهم العيلة اللي بتلعب مع بعض، وعملوا سوق جديد
ومحيط ازرق خاص بيهم. وطبعا ما ننساش تسلا، عربية اللي غيرت المفهوم بتاع العربيات في العالم. يبقى المحيط الاحمر التنافس فيه عالي جدا. الاستراتيجية الاساسية فيه هي هزيمة المنافس. العملاء هم نفس الموجودين، السعر عليه ضغط عالي. اما المحيط الازرق فالتنافس شبه مش موجود. الاستراتيجية خلق قيمة جديدة. العملاء جداد او محدش كان بيخدمهم. السعر سعر مميز. طب يا صديقي، الكلام اللي احنا بنقوله ده كلام جميل وكلام نظري وشكله حلو وشوفنا حاجات جميلة جدا، بس اعمل انا ايه بقى علشان المحيط بتاعنا يبقى ازرق؟ ازاي اخلق المحيط الازرق بتاعي؟ هنا يجي دور اطار العمل الرباعي، او ممكن نسميه الاربع افعال السحرية. الاربع افعال ببساطة هم احذف، قلل، ارفع، ابتكر. هنمشيهم واحدة واحدة. اول فعل هو eliminate او احذف. ايه الحاجة اللي الناس معتبراها اساسية في المنتج او الخدمة بس الحقيقة هي ملهاش لازمة وبتكلفك على الفاضي؟ مثال سلسلة فنادق ايبيس بادجت. زمان فنادق رجال الاعمال كانت بتتباهى بالبوفيه المفتوح وبالراحة وبالمساج وحمام السباحة الكبير والخدمة الغرف 24 ساعة. بس تعالوا نفكر، هو راجل الأعمال اللي جاي يقعد يومين في مكان هيعمل ميتنج ولا 2 ويمشي محتاج كل الكلام ده؟ لا. هنا ظهرت سلسلة فنادق ايبيس بادجت، أو كان زمان اسمها فورمولا 1، علشان تلعب في السوق ده لوحدها. قال لك احنا هنشيل كل الكماليات اللي ملهاش لازمة، ولا سبا ولا بوفيه مفتوح ولا حمام سباحة. احنا هنوفر لك أوضة نظيفة مريحة وسعر كويس مع خدمة مميزة. النتيجة ان هم نجحوا يخدموا شريحة ما كانش حد خدمها صح، شريحة بس كانوا محتاجين مكان مرتب نظيف يناموا فيه من غير ما يدفعوا 8 حاجات مش بيستخدموها اصلا. 2 ريديوس او قلل. ايه الحاجة اللي بتقدمها زيادة عن اللزوم وممكن تقللها من غير العميل ما يتضايق او يكون عنده اي تحفظات؟ زي بعض شركات البرمجيات وساوث ويست ايرلاينز. بعض شركات البرمجيات كانت دايما تتباهى بفترة انه احنا بنعمل بروجرام فيه كل حاجة وفيه كل الفيتشرز دي وفيه كذا وبيعمل كذا وبيعمل كذا. العميل بقى بيدفع فلوس كتير وهو في الاخر ما بيستخدمش كل الفيتشرز دي. فالشركات الذكية من شركات البرمجيات خدت بالها من النقطة دي، بدأت تقلل الفيتشرز اللي هي الناس مش بتستخدمها وركزت على الاساسيات اللي العميل فعلا بيحتاجها. النتيجة كانت زيادة في مبيعات الشركات. ساوث ويست ايرلاينز طبقت نفس الفكرة. بدل ما يتخانقوا على مين يقدم وجبة افضل او كراسي اريح، قالوا طب ما نركز على الناس فعلا محتاجاه. شالوا الوجبات، لغوا الكراسي المحجوزة، وركزوا بس على رحلات قصيرة بسعر بسيط وخدمة ممتازة. النتيجة في الحالتين ان العميل لقى اللي عايزه من غير ما يدفع فلوس كتيرة، ولقى الخدمة اللي هو بيدور عليها، والشركات وفرت فلوس وكسرت المنافسة. ثالث نقطة ارفع او ريز. فكر في ايه الحاجة اللي العميل محتاجها فعلا بس مش موجودة في السوق كتير وبيدور عليها، زي الجودة، السرعة، او مستوى الخدمة. مثال زي شركة زابوس. في اي خدمة عملاء العميل دايما بيدور على 3 حاجات: سرعة الاستجابة، شفافية في التعامل، بساطة وسهولة في انك تخلص الحاجة اللي انت عايزها. كتير من الشركات ما بتوفرش الحاجة دي بشكل كافي، بالتالي لو انت قدمتها انت هتعمل لنفسك سوق مميز. متجر الأحذية الأونلاين زابوس رفع مستوى خدمة العملاء لمستوى تاني في الوقت ده. سمح للعملاء انه يشتروا اي عدد من الأحذية ويرجعوا اي حاجة هم عايزينها. دعم وخدمة عملاء على مدار 24 ساعة. تعامل ودي يخلي العميل يحس بالأمان، والنتيجة ولاء العملاء ارتفع جدا وكانوا بيكملوا يشتروا من زابوس حتى لو الأسعار ما كانتش أقل حاجة. رابع حاجة كرييت أو ابتكر. ايه الحاجة اللي ممكن تضيفها ومحدش قبلك عملها؟ حاجة تخلق قيمة جديدة للعميل وتخليه يحس انك بتقدم له حاجة محدش قدمها قبل كده او هو ما شافهاش. يعني مثلا انك مش لازم تبيع المنتج بس، ممكن تضيف له خدمة اضافية او قيمة جديدة تفرق مع العميل. يعني لو انت بتبيع كاميرات ممكن تقول للعميل ان ده كورس مجاني ازاي تستخدم الكاميرا او كورس مجاني في التصوير. ساعتها هو هيبقى عنده ولاء للمكان ده وبيخلي تجربته مميزة معاك. نفتكر طبعا لما اوبر غيرت مجرى اللعبة خالص. قبل اوبر كانت الناس لازم تنزل الشارع تدور على تاكسي توقفه وتركب وتروح المشوار بتاعها، او كان ممكن تحجز بالتليفون. اوبر قدمت حاجة ما كانتش موجودة خالص، تقدر تحجز من الموبايل، تعرف السواق وسعر الرحلة وتدفع اونلاين.
خلقت تجربة وخدمة جديدة ما كانتش موجودة قبل كده، وعشان كده غيرت تجربة الناس كلها. طب تخيل معايا منتجك أو خدمتك أو حتى طريقة تعاملك مع العملاء، إيه اللي ممكن تلغيه؟ إيه اللي ممكن تقلله؟ وإيه اللي ممكن تعليه أو ترفعه؟ والأهم إيه اللي ممكن تبتكره ومحدش فكر فيه قبل كده خالص؟ طب ايه العلامات اللي تقول لك انك غرقان في المحيط الاحمر؟ العميل دايما بيطلب منك خصم، هو شايفك زيك زي غيرك، انت شايف ان مفيش فرق بينك وبين المنافس بتاعك. الضغط النفسي في كل صفقه، بتقعد تناهد مع العميل مره واثنين وثلاثه ويقول لك طب نزل لي، طب روح لي، طب امتى بقى اقول خلاص انا زهقت، لازم ابدا ادور على المحيط الازرق بتاعي وابتكره. تطور تكنولوجي جديد ظهر، لازم تبدا بسرعه انك تستفيد من التطور اللي حصل ده وتحطه في شغلك، زي ظهور الانترنت اللي غير الاعلام في العالم، وزي دلوقتي الاي اي. 2 اي تغير في سلوك العملاء، الناس ما بقتش بتفكر زي الاول، تفكيرها وطريقتها وكل حاجه اتغيرت، فلازم انت كمان تبقى ريدي ان انت تتغير. 3 انك بقالك فتره بتزور نفس العميل على نفس المنتج، بدات تحس والعميل يحس انك بقت نسخه زيك زي غيرك، ساعتها انت محتاج تدور على المحيط الازرق. 4 في شريحه عملاء كبيره مش مخدومه كويس، في ناس في السوق محدش سائل فيهم، شطارتك انك تبدا تدور عليهم. صديقي اللي في التسويق وصديقي مندوب الدعايه او المبيعات، بدل ما تبيع زي باقي المندوبين، ايه رايك تبقى مستشار؟ ايه رايك تقدم حل او قيمه بدل ما تقدم منتج او خدمه؟ ازاي تطبق المحيط الازرق كمندوب دعايه او مبيعات؟ 1 ما تبيعش منتج او خدمه، بيع حل لمشكله. العميل مش عايز يعرف سرعه البروسيسور ولا عايز يعرف فيتشرز كتير، العميل عايز يعرف ايه اللي هيعود عليه، ايه الحل للمشكله اللي عنده. دايما اسمع منه واساله عن المشاكل والتشالنجز اللي بيقابلها، وحاول تحط المنتج بتاعك كحل للمشكله اللي العميل ده بيقابلها. 2 ما تكررش عرض السوق، اعمل عرضك انت الخاص. العميل سمع مليون عرض، ما تجيش انت كمان يبقى مليون واحد. دور وتيلر العرض الخاص بتاعك على حسب كل عميل ومتطلباته ومشاكله. 3 ركز على التجربة مش السعر، ركز على القيمة، ركز على الحاجة اللي العميل بيدور عليها مش السعر. السعر دايما بنقول ان هو بيبقى add on value، حاجة زيادة. العميل بيشتري منك راحة البال، بيشتري منك فكرة، بيشتري منك سمعة، لو هو هيوصف او هيبيع المنتج بتاعك فبيشتري سمعته او وقت او مشكلة لحاجة عنده. خليك شخصي ومميز، حاجات بسيطة ممكن تعملها تخلق سوقك الخاص، زي عيد ميلاد العميل او تساعده في حاجة انت شاطر فيها وهو مش عارفها، ساعتها انت بنيت علاقة وعملت سوقك الخاص. النظرية حلوة والكلام جميل، بس هل ده فعلا شفناه حاجة حصلت في الفترة الأخيرة دي؟ حصلت في الابليكيشن بتاع انستا شوب. في وقت ما كانت كل الشركات رايحة ناحية توصيل الدليفري ومطاعم، في شركة انستا شوب فكرت فكر بره الصندوق، عملت المحيط الازرق بتاعها وخرجت من المحيط الاحمر الدموي. بدل ما يعملوا الابليكيشن والواجهه بتاعتهم مصممه زي بقيه التطبيقات، عمل واجهه مخصوصه لاصحاب المحلات الصغيره، سهله وبسيطه، بتخليهم يقدروا يعرضوا منتجاتهم ويستقبلوا الاوردرات ويوصلوها من حتت تانية ابعد من المنطقه اللي هم بيغطوها. فهموا احتياج غير مخدوم اللي هم التجار الصغيرين والناس اللي بتدور تشتري حاجات من السوبر ماركت او من المحلات الصغيره، ابتكروا خدمه وواجهه سهله للمستخدم، كسبوا ولاء قوي وتسعير افضل. النتيجه التطبيق ده اتنقل من المنافسه الشرسه مع الحاجات المعروفه لسوق هم عملوه نفسهم ونجحوا فيه في كذا دوله. الخلاصه، المحيط الاحمر محيط دموي، كله بيتخانق وكله بيضرب في بعض على نفس العميل، كله بيجري على نفس الكيكه. المحيط الازرق هو انك تعمل الكيكه الخاصه بتاعتك اللي محدش عنده زيها وتخلق عميل جديد. علشان تصمم محيطك الازرق افتكر ال4 افعال اللي قلناهم: احذف، قلل، ارفع، ابتكر. انا بقى عندي سؤال ليك، بعد ما اتكلمنا وفهمت القصه دي كلها، شايف نفسك فين دلوقتي؟ شايف نفسك غرقان في المحيط الاحمر الدموي اللي كله بيضرب في بعض، ولا بدات تفكر ازاي تبدا تعمل المحيط الازرق بتاعك اللي محدش يقدر يدخل فيه بسهوله وتنجح فيه؟ شاركني رأيك في التعليقات عشان نتعلم ونفهم وننجح مع بعض. لو عجبك الفيديو اعمل لايك وسبسكرايب علشان يوصل لك كل جديد، ممكن تشير الحلقة مع اصحابك علشان الكل يستفيد، ولو تحبوا تعرفوا اكتر ممكن تنزلوا تبصوا على المصادر، واشوفكم في الحلقة الجاية. شكرا.